واحد السيد طاشرون تيبني العمارات، رجل بخير عليه بخير وعلى خير، متزوج واحد السيدة بنت بلادو وعنده معاها وليدات وغادا الامور هانيه. تقدمت عنده واحد السيدة واحد النهار، قالت لها ودي انا كاتبه وكنت خدامه مع واحد الطاشرون في مدينة مكناس، وخدمت تعرف هادشي ديال البني وتعرف هادشي هذا، وقع لي بيني وبينه شي ما تفاهمناش، شي خصام وكذا وكذا، وانا تحولت لهاد المدينة هذه اللي انت فيها دابا، جيت لهاد المدينة وانا بغيت شي عمل. البنت زينة في وجهها كما تنقولوا جدابه شوية، وشافها قال لها مرحبا لنا مرحبا، دخلها ككاتبه. والوقت اللي بقات تخدم الخدمة ديالها لاحظ بانها فعلا تتعرف في البني وتتفهم في البني وتتفهم في هذه وتتفهم في هذه، وتتقول لي شي حوايج ما كانش في راسو، هاد السيمه ما خصهاش تكون هنا، خصنا نحيدو هذه من هنا، خصنا نديرو هنا. كاتبه ولكن بحال chef chantier، راه دابا العمارة كيما فيها تمشي دير المراقبة. السيدة عجباتو مزيان في الخدمة ديالها وعجباتو الحسن ديالها، وتقربت منه بزاف، تقربت منه ولا تقريبا شاركين المكتب اللي هو تيخدم فيه، شاركينو هو لهيه وهي هنا. وكان ديك السيدة انيقه في اللبس ديالها، مهليه في حالتها، مهليه في الماكياج ديالها، مهليه في شعرها. عرفات كيفاش جبدو لعندها، جبداتو لعندها. هو راجل بوليداتو، عنده مراة بنت من عائلته جابها من البلاد، جالسة في الدار مسكينه تتسول غير العصر واش ودن واش المغرب ودن، ومقابله ولادها، ما تتعرف لا مكياج لا هادي لا هادي، تدير فولارتها تدير جلابتها تخرج معاها مقابله وليداتها. هادشي اللي عرفوه في حياته. فاذا به دخلت في حياته وحده اللي بينت ليه بانه هناك نساء اخريات، راه ماشي غير ديك المراة اللي عندك في الدار. بقات العلاقة بيناتهم تتجي تشد يوم على يوم على يوم على يوم، حتى استطاعت باش ندفعو باش يقول لها انا وليت تنبغيك. لما قال لها ودي انا وليت تنبغيك وراه هذا كذا، قبلات هاد المطلب اللي غنسميوه المطلب ديالها، وبقات تدير معاه علاقات، بقات تخرج معاه، مرة تتعشى معاه هنا، مرة يتعشاو هنا، مرة يمشيو لهاد المدينة بجوج. مرتو تيقول راني خدام غادي نمشي نشوف داكشي اللي في طنجه، داكشي بني عندي في طنجه غنمشي نشوفو نقد نبات تما. تيمشي هو تيبات معاها. كراو واحد، ماشي كراو، عطاها واحد السكنة، واحد l'appartement من les appartements اللي عنده، وقال لها فرشيها وصاوبيها، هذه اللي غتكون appartement ديالنا، فاش نمشيو نجيو انا وياك نقصرو تما ونريحو. بقاو تيمشيو ديك l'appartement، فين ما يلقاو الوقت يمشيو وياها، فين ما يلقاو الوقت يمشيو وياها. واحد الوقت قالت ليه شوف انا راه مخبيه لك واحد القضية، انا راه حامله، راك شتي درت مجهودي وتدير الكينه ديالي وتدير كلشي، انا حامله، دابا خصني نحيدو. قال لها واش غنديرو، تعرفيني انا مجوج وهادي. قالت لي واش خصني نحيدو، خصني نحيدو، دابا راه غنشوف واحد صاحبتي طبيبه، غتشوف معها واحد الطبيب، داك الطبيب غيشوف معها واحد الطبيب، بقات تتجبد ليه في هذيك المهمة وغادي نشوف واش نحيدوه. قال لي واه الفلوس اللي بغيتي غنعطيها لك ولكن حيدي علينا. قالت لي واخا. من بعد مشات جات عنده قالت لي خرج لي هادو، خرج لي هادو، خرج لي هادو، خرج لي هادو. وقال لي تعطلتي لان عندك دابا 3 شهور. قال لها وانت علاش خليتيه 3 شهور؟ قالت لي ولكن لا، انا راه كانوا تيجيوني ديالك العاديين، اذا لان حنا الرجال تعرفوا ديك الحسابات ديال العيالات، كانت تيجوني عاديين les règles وانا ما يسحبنيش، وانا كذا وانا كذا وانا هذا، وانا قلت الشهر الثاني حتى بعض ما تتقطع عليا شهر، بعض المرات كذا كذا. ديك التحريميات ديال النساء اللي تيبغيو يولدوا، انا تنعرفوا هذا الشيء هذا، وتتبغي تدوخ الراجل بقى دوزني من هذا الطريق من هذا الطريق. ها انت شوف على عينيك، ها انت ديال البواطه، هذه ديال البواطه الدكينه، ها انت نحاسبها بالنهار، خديت نهار فلان، خديت نهار فلان، وخديت 3 ولا 4 والخميس ونهار 15 ونهار 16 وكاك وجاتني جاني دم الحيض. واش غندير لك انا كرهت. حيت شحال من مرة جات تيجلس معنا مثلا في قهوة ولا الزنقة وتتقول ليه شحال د الوليدات، تيقول لك 5، ولكن هذا هو الصغير، هذا نجاب مع القهوة، تقول ايه ماك اصاحبي، اودي هذا راه ما عرفناه كي داز، والله ما عرفناه كي داز هذا الدري هذا، ما عرفناه كي وقع ليه، مع ان كنا دايرين احتياط زعما. تنقول لك ما المراة ما تديرش حبوب حمل، حبوب منع الحمل، لا. تديرهم اصاحبي، والله لا تديرهم زعما بداك الشيء، ولكن دوخاتو مرتو، تيبغي يدوخك. انت في القهوة تيبغي يدوخك، اللي هضر معاه ما ستي الدراري بزاف تيبقى يدوخوا بهذا الكلام هذا. هاز داك الشيء اللي قالت لي مراتو، يجي يقولوا الخراز ويقولوا الصبان ويقولوا الجزار. على اي، استطعت بانه تدوخو وتاكل ليه مخو وتقول لي حنا خديت هاد الدواء، وتتقول لي انا تناخذ الدواء. راه قال لي هاد الشهر غادا تجيك. الشهر الرابع ما جاتهاش. قالت لها ودي دابا حنا راه ما جاتني شيء، انا غنشوف نمشي ندير شي عمليه، نحيدو بعملية وهذا وهذا وهذا. دارت مع واحد خيتي طبيبه، اتفقت معاها، دوك الاطباء ديال ال troisième division، دوك الاطباء العيانين. كاين شي وحدين عيانات في شي حومه مخبيه. مشى، قالت له تمشي معايا؟ قال لي واخا. دخلت عند واحد الطبيبه، دخلت عندها وخرجت وقالت لي تكلم. هو يطلع الطبيبه: لاباس؟ لا بخير. انت الراجل ديالها؟ قال لها اه. زعما قالت لي انا قالت لك راجلي، قول لي راجلي. لا قالت لك انا مراتي، قول لها راجلي، قول لها انت راجلي. ودخلت معها، قالت لها سيدي، تعرف دابا هاد المراة هادي الصحة ديالها والدم ديالها، درنا التحليله، ما يمكنش، لان دارت دابا عملية خطيرة عليها، وتعرف بانه لان عندها الولده ديالها شاده في الكلوه ديالها، شاده في القلب ديالها، لانه يمكن الا درنا عملية يمكن دير منها كذا كذا، ولا رغم انها تاخذ الدواء، ولان العملية بقات تخلع فيها ديك الطبيب ذاك الشيء. متفقه معها، مدورة معها، متفقه معها. قالت لي ما عليكم الا، قالت لي الاخرى شوف الله يرحم بوك، انا غندير معك واحد القضيه، انا ماشي شغلك في هذا الشيء هذا، انا نتكلف به، انا حملت صافي، شغلي هذا، انا عارف اش غندير. خرجوا بهذا الاتفاق. زادت السيدة حملت، كملت 6 شهور، وصلت ل7 شهور. قالت لي هو شوف خصنا نديرو شي حل، دابا دير عنده 7 شهور، راني ما تنعس ما تنشوفو. وانت اش غنقول لك دابا؟ دابا اللي عطا الله عطا، نشوف واش نعطيو لشي حد ولا اش غنديرو. وتتقولي دابا هذه مصيبه، هذه كبدتنا، الكبده ديالي وديالك، هذه الكبده ديالي وديالك، كي غنديرو فيها؟ هذا ما هذا. هاد خيتي هادي راه ماشي غير جات عند الحاج وقالت لي خدمني معاك السي الحاج، سميو حنا الحاج الطاشرون، خدمني معاك، وجات مقاده ليه وجات مصوبه ليه. هي راه عندها واحد ال chef chantier خدام عند الحاج، عندها قبل الحاج هو الخليل ديالها، لان شي ناس قالوا مابقاش تقول الصحبة حشومه وكذا. المهم خليل ديالها وتيبغيو تتبغيه، وهذاك هو اللي طيح عليها الفكرة ديال الحاج. قال الحاج راه كله فلوس، وراه كانت عنده واحد الكتيبة قبل ضربات ديالها صحاح وتزوجت ومشات في حالها، وراه هو خصو شي وحده تكون معلمه، وانت معلمه. فين تعرف معاه؟ هو ما عرف معاه حتى هو في واحد ال chantier كانت خدام فيها، هي كانت خدامه عند واحد خينا حتى هو entrepreneur تيبني، كانت خدامه معاه، وداك entrepreneur وقع عليها شي شفرة عليها، ولكن هاد خينا بقى معاها باتصال، هو خدام عند الحاج تيدير معاه chef chantier، رئيس الورش، وبقى معاها. واخا جات عند الحاج، واخا خدمت مع الحاج، واخا حملت مع الحاج، بقى معاها هو. من حملات وصلت 7 شهور، قال لها دابا لعبي لعبك. اتفقوا على واحد الفكره، قال لها خص مراتو تخبر، مراتو خصو تخبر بانك انت حامله معاه، وينوض واحد الصداع، وتقول لي شوف اش غنديرو دابا، بلا ما تشوهوا دير لي ثبوت الزوجية بان هاد ولد ولدك، وثبوت الزوجية هي اللي تتسمح المراة اللي حملت مع شي واحد بلا كاغيط، لما تيجي يديروا الكاغيط، او ولد مع شي وحده بلا كاغيط، تيجي الكاغيط ما تديروش العقد، تيديروا ثبوت الزوجيه. ثبوت الزوجية تتثبت بانك مجوج بها، بان هاد الولد ولدها، كنتي مجوج بها، ان الولد ولدها، ولا التالي راه هذاك اللي غيتولد راه ولدكم. راكم عارفين الثبوت الزوجيه، هذا مخرج الثبوت الزوجيه، مخرج في القانون تيدوزوا ليه بعض الناس اللي تيمشيو يحملوا مع شي وحده ولدوا معاك ودار معها ثبوت الزوجيه، وراه عقد ديال مصيبة مصيبه. مشى داك ماشي مصيبة كاع الناس يديروا ثبوت الزوجيه، لا، كان الناس تيديروها ما كانوش والدين، ما كانش عندهم العقد قبل، ما كانوش ديال العقد بحال الناس البوادي وداك الشيء. الناس اللي ما تيديروش العقد، من بعد ما تيبغيو يديروا العقد يديروا ثبوت الزوجيه، تكون عندهم الدراري بزاف ولا عندهم ولد ولا كذا وكذا. حتى نقولوا هذوك اللي تيديروها مطية باش يغطيو على جريمة داروها ديال الحمل لا شرعي وفساد وداك التخربيق. شدوا واحد الشيفور، هاد الشيفور. تيتسخر الحاج لدارو وتيخدم مع الحاج تما وتيجي لل chantier، ولكن اللي تيحكم فيه هو داك ال chef chantier خليل ديالها، هو اللي واخا الحاج كاين ولكن هو اللي تيقابلو، دير هادي دير هادي دير هادي. عيطوا عليه، قال لي شوف، انا نهضروا معاك واحد الهضره. عيطت لي هي، قالت لي شوف، انا نهضر معاك واحد الهضره، الله يرحم والديك، تعرفني انا دابا حامله، شتيني حامله؟ قال لي اه شتك حامله. قالت لي خص مرتو تخبر، خبرها بينك وبينها، ما خصنيش نضيع، انت راك معانا وانت اللي خصك، شوف انا كنت نتهلا فيك، شوف كذا كذا، شوف كذا كذا. تبتاتو مزيان. الاخر مسكين بقى تيخمم، قال لا، قلت الحاج غادي تخرج من الخدمه والحاج تيبغيها، وداك ال chef chantier شتو حتى هو تيهضر معاها وكذا، مسكين وعارف وسكت. مشى عند مرت الحاج واحد الناس، سخراتو مرت الحاج، سخراتو وي profiter بديك السخره ويقول لمرت الحاج، قال لها الحاجه باغي نهضر معاك. قالت لي نعم وليدي. المهم انا اعطيني عهد الله ما تقولي والو، انا ما تخرجيش عليا. قلت لها علاش غنخرج عليك؟ قال لها بغيت نقول لك واحد السر على راجلك. قالت لي عطيك عهد الله وكذا وكذا. قال لها شريك الكتيبه راه حامله معاه. اويلي! قالت لي حامله معاه، راه عندها 7 شهور. انا شوفي، انا ما تدخلينيش، قولي شفتيها حامله، قولي لي واحد السيد وصل لك، انا ما تخرجش على الخبيز ديالي وديال ولادي وكذا وكذا وكذا. قالت لي عطيك عهد الله، سير فحالك. ابا الحاجة الدار في العشيه، ادخل، السلام عليكم. السلام، هاري لي هاري ناكل شي حاجه. قالت لي تاكل الرهج ان شاء الله، اللي غتاكل تاكل الرهج الحرامي. عاودي على الكاتبه، وانت اش بينك وبينها؟ عاودي على الكاتبه اللي وليتي محملها، عاودي على الكاتبه. لا شوفي، ماشي شغلك، ماشي شغلك، ما بغيتيش تزي ولادك تخرجي عليا، ماشي شغلك، ماشي شغلك، ما تدخليش في هذا الشيء. صافي، شكون اللي قال لك هادشي؟ بغيت نعرف شكون اللي قال لك هادشي، ملي جيت الخبار هذا الراجل خصني نعرفو. قالت لي ما غتعرف حتى شي حاجه، كاتبه حامله حامله، وانا غدا غنمشي ليها وكذا. قال الله نمشي لك نطلقك. راك عارفين ديك la guerre، الراجل راه حصل ولا المراه راه حصلت، ديك الحرب اللي تنوض في الدار تولي حرب اهليه ديال الاهل، والحرب الاهليه راكم عارفينها تتكون في شي دوله اكثر من الحرب مع دوله. الحرب الداخليه بحال اللي كانت في لبنان 15 عام، حرب اهليه طحنت اكثر من اللي لبنان دابزوا مع اليهود. حرب اهليه في الدار، شدي نطلق لك، تيدخل بالغوات يخرج بالغوات هو وياها. مشى عند كاتبه، قال لها فاش النهار الاول فاش المراه عاقت به وغوتات عليه، مشى عند كاتبه، قال لها المراه ساقت الخبار. قالت لها ويلي، والله ساقت الخبار. شكون اللي قال لها؟ ما عرفت، شي واحد قال لها حامله معاه. ياك ما تخرجتي في الهضره وكذا، ياك ما قلبتك التليفون؟ دات راسها هي كاع ما داخله في هاد l'affaire. وكيفاش تعرفات؟ خويا انا مرتك تهجم عليا، خويا انا نمشي في حالاتي، لا لا لا، نمشي نتخبى في شي جهه. لا لا. قال l'appartement ديالك، مالك l'appartement ديالك؟ كيفاش l'appartement ديالي؟ كيفاش l'appartement ديالي خويا؟ كيفاش؟ انا راه المصيبه وقعت لي هذه، راه كذا كذا. لا لا، شوفي، خصنا نديرو شي حل. قالت لي شوف، لا غدير معايا شي حل، دير لي ثبوت الزوجيه، الله يرحم باك، دير معايا ثبوت الزوجيه. دابا درت غايضيع وانا حامله، بقات لي شهرين غنولد، كي غندير في هذه المصيبه هذه؟ قال لها صافي، نديرو ثبوت الزوجيه. ارجع الحاج عند مرته، قال لها شوفي، انا غندير معاها ثبوت الزوجيه تتولد، تولد، الله يعاونها ويعاونها، تهز ولدها وتزيد، نعطيها اللي بغات. ابقى اتفاق. دوخ الحاجه، قالت الحاجه غا حل عليا هذا المشكل. امشى مع السيده العدول، ثبوت الزوجيه. هاد المراه مرتك اسيدي؟ نعم اسيدي مرتي. هاد الوليد هاد الثالث، الحمل ديالك؟ الحمل ديالي اسيدي، انا حامل مع مراتي. تبارك الله، الله يكمل عليكم بخير. امين سيدي امين. اعمرهم ثبوت الزوجيه. خدات السيده ثبوت الزوجيه، قالت لي شوف، انا راه ما غتبقى معاك، نقول لك من هنا، دابا درنا ثبوت الزوجيه، انا راه غنضيع في حقي ونضيع في كذا ونضيع في هذا، وغدا الراجل عليا وغدا كذا كذا، وخا درت ثبوت الزوجيه وخا غنولد، هذيك l'appartement بعدا اللي انا فيها كتبها لي، الله يرحم والديك، كتبها لي الحاج، كتبها لي بعدا، غندور راسي شي حاجه، غدا تموت ولا شي حاجه. قالت لي مخو مزيان، تتعرف الوقت تهضر معاه، تيكون هو وياها جالس معاها، تتكون دايره داك الماكياجات ديالها مقاده مزيان، صابه مزيان، جالسه بجنب الحاج، تهضر معاه وتتحك ليه كتافو، الكتيف المرض اللي عنده، تتمسدو ليه شويه هكا الحاج داير. قال لي الحاج واخا، هو كتب لها هذيك l'appartement، كتبها لها، ها هي l'appartement. وهي ديما اتصل مع ال chef chantier، مع داك ال chef chantier، سميوها ال chef chantier، هذاك رئيس الورش اللي مقابل الخدامه، ديما معاه اتصال. ابقات سيدي حتى ولدت الدري. ولدت وليد تبارك الله تيشبه ليك. قالت لي شوف الصلاة النبي غير عينيك، شوف انت، شوف عينيك، سي شوف النيف غير نيفك. وديما العيالات من تيولدوا، العيالات من تيولدوا، الا ولدوا وليد غتيجي للسبيطار الراجل maternité تيشوفو تيقول زوين، اش غنسميه؟ تقول تيشبه ليك ياك، لاحظتيها زعما باش زعما غتيشبه لك. شوف سبحان الله العظيم، حتى امها تجي تقول تيشبه لك. غتيخرج من السبيطار تقول تيشبه خالد خويا، تيشبه، تيجروه ليهم. حتى الا كانت بنيه، من تيكون بنيه تشبه توحمت على امك، كنت ما تنحملهاش، لاحظتيها، ها هو خرج لامك، شتي غير عينين امك. من تيخرج تقول اش من عينين امو، امو الله يحفظ بنتي من تشبه امو، امو كي دايرة يعوذ بالله على وجه عندها تفو، حتى ما قبلتها تشبه اختي زبيده، شي زبيده غير هي محطوطة من السلطة. هاك السيدة ولدات الوليد ولا تلصقوا، قالت لي بغيت نطلبك واحد الطلب، بغيت نطلبك واحد الطلب كذا كذا تا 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 تا، انا بغيت شي شوية الفلوس نخلي ناخذها ديما. قال لها شنو تاخذي فلوس؟ قالت لي واحد l'appartement اللي جنب البحر ديرها في سميتي، ياك عندك جوج هنا وعندك وحده هنا وعندك تتكريهم وتدير، ديرها في سميتي ناخذ كرا ديالها. لا l'appartement الثانية في سميتها باش تبقى تاخذ كرا ديالها، هي كانت مكريه، دوز عليها في سميتها. قال لها صافي دابا هنينا، قالت لي صافي هنينا. بقات جالسة. المراة اخرى مسكينه سيقها الخبر بانه راه دار زوجيه، كذب عليها قال لها كان لها واحد البيت راه حطوا ليها تما، تخلصوا من ال mandat ديالها، راه جالسة مع ولدها تما. هو تيمشي عند اخرى تيهز الدري من الكونه، او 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 ها بليدي اطاطا، تيلعب معاه. تيمشي على مرته يقول لها والله ما تنشوف فيه. تتقول ليه مرته ولد ولا بنت؟ ولد ولا ما عرفت، ما تنشوفوش انايا، راه تجي دي ما تنشوفوش انايا، تنتسنى غير توقف انا تزيد بحال ما تنشوفوش. وغاتيخرج من تما ويدوز ياخذ ليه داك الحليب الغالي وداك كيكوز وداك الحليب دوك كاع اللي قالت لي الطبيبة تيديه ليه. شحال ولاو غاليين الدراري اليوم، شحال ولاو غاليين الدراري ديال اليوم. شوف حنا سبحان الله العظيم ما كانوا تيشريو لنا حليب، ما تيشريو لنا les couches، ما عمرنا شفنا شي couche، عمرنا شفنا شي حليب حنا ديال البواطه ولا شي حاجة ولا. علاش دابا حنا ما تنديروش les couches؟ حنا في عمرنا ما درناش les couches. ودخل الحمام دابا، حمام الرجال عزكم الله، شوف الناس اللي قدي في العمر كل ما رجع معوجين، تقول شي واحد رجليه مقادين، حيت كانوا les couches ديال كل شي تديروا ليه، تدير ليه شي حاجة تما، شي شراوط وشي روينه هما اللي كانوا les couches تتركبوا. وكانوا والدينا تيركبوا، ما كانش بحال الكروسه اللي رجليه يبقاو مقادين. les couches كانوا تيركبونا رجلنا ورجلنا كاع. تجي الرجال كاع كبر تشوف تيدير واحد المشية معوجين من النهار الاول. قالت لي الحاج كان مهلي في الدري، باك الحاج مهلي في الدري مزيان، مهلي فيه. شوية شوية هو يهضر مع صحيبها داك خليلها chef chantier، قال لها شوفي دابا ولدتي عندك حق في الورث. قالت لي ايه. قال لها خصنا نحيدو الحاج. الحاج راه عنده ثلاثة البنات وعنده ولد واحد. الحاج غدا وبعد غدا يتقلب، الحاج عنده الملاير بنيتي، خصنا نحيدو الحاج، الحاج نطيروه. قلت له كي غدير ليه؟ قال لها شغلي هذاك، والله لا بقى الحاج بالله، ودخلي معاه في الورث ودخلي معاه في هذه العمارة داك الشيء، نمشي نعيشوا حياتنا، نبقاو حنا مكتفين به وانا مخبي. انا عييت بهاد التخبيه هذه، انا بغيت ندير معاك carrière الزواج ونتزوج انا وياك ونعيشوا. زيد قلت لكم واحد القضيه، هو براسو هاد ال chef chantier في راسو هو بانه الحاج ولد معاه، الحاج ولد معاه في راسو، وهو بغى يدير معاها العقد ويتزوج بها. هو تيظن في راسو كما قالت لي دوخاته بان الولد راه ولدك، تتقول لي ولدك راه ولد شي ولد الحاج، راه لصقنا على الحاج، ولا تقول لي ونعيشوا ولدنا، ياك هذاك ولدنا، هو ولده، هو راه تصيد فيه الحمل، انا معايا الحمل درتي معايا انا. تتقول لي ايه راه معاك انت، يا مالك الدري ما غادي يتولد، الدري هو التولد، وتديه ليه داك الدري يشوفو داك الشيء تولد شنو هو، وغنتزوج بك انايا، انت غتورثي بالدري عند الحاج، الدري غتورثي عند الحاج، ولكن عارف ولدنا انا وياك، راه ما غنعيشوش واحد غنربيوه ولد الحاج، راه عارفين ولدنا الحاج، راه زرفنا في هذه القضية هذه. قلت يا خويا دير شغلك، دير شغلك اللي بغيتي ديرو ديرو. خطط لك باك chef chantier. واحد النهار عيط الحاج واحد العمارة فيها الخدامة خدامين، الخدامة خدامين، عمارة وصلت الحد ديالها فيها 5 étages. باقيين تيخدموا الدار ديال الفوق الاخرى. ولكن ذاك النهار فاش جا عنده chef chantier فرق الخدامة في ديك العماره، ما خلى حتى شي واحد يطلع العمارة فوق السطح. انت غدير هادي، انت غدير ال brique، وانت طلع لي داك التراب، انتم هزوا هادي، انتم هزوا هادي، وخلى الفوق السطح. Oui، هو يجيب الحاج، قال الحاج راه عندنا واحد المشكل، الحاج عندنا واحد المشكل ديال الضوايه، نطلعوا الفوق باش تشوف، راه عندنا واحد. الحاج يتصنت ليه، تيسمعو وتيتبع كلامه، لان ال chef chantier هو تيقرا ال plan تيصوب. طلعوا الفوق cinquième étage للضوايه، والضوايه كاين شي حديد باقي، داك الحديد ديال الوردي، الحديد ديال الوردي. تيقول عندك الحاج عرفت هنايا عندك بشوية عليك، قال لي شوف راه حطي داك القنت، ما لاحظتي هادي، راه حطي هادي، ويدفع الحاج، ادفع الحاج من ال cinquième étage، باف، طاح الحاج، بدا هو تيغوت. هبط هو ال troisième étage وبدا تيغوت: والحاج، والحاج. جاو الخدام: والحاج شنو طاح فوق؟ شكون اللي فوق؟ شكون اللي كاين الفوق؟ شكون اللي فوق؟ كذا. جا الخدامه، طلعوا كامل، طلع مع الخدامه، طاف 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 طاف، طلع الفوق، طلع الفوق، لقاو شي وراق محطوطين تما، داك ال plan، داك الشيء مرمي، وواحد ال plan، copie de plan، طيحوا مع الحاج لتحت وبقى تيغوت، بقى تيغوت. جاو البوليس، جاو البوليس، حاج طيح لتحت ميت. هبطوا لتحت يتجراو، ميت كذا كذا. كيفاش وقع؟ قال لي والو سيدي، الحاج كان تيهضر معايا لتحت، كنت انا مع الخدامة في ال troisième، هما الخدامه، طلع الحاج الفوق السطح، طلع مع داك ال plan داك الشيء، طلع الفوق. انا كنت خدام مع الدراري هنا، تبان لي الحاج طاح من الفوق. تقول لك ما انتحر؟ لا سيدي، الحاج ما ينتحرش، راه كاين داك الحديد الفوق وداك الشيء، باقي ما درناش الوردي، واش تعكل، واش شي حاجه، واش هادي، الله اعلم. طلعوا البوليس فوق، تلقى الوراق تما، داك ال plan داك الشيء طايح حتى الحديد بالضبط، وتحت الحاج طايح حدا شي وراق عاوتاني ديال ال plan. بقاو تيشوفوا، داروا المعاينه، قالوا شكون اللي كان معاه؟ حتى واحد، puisque الاخر كان في ال troisième. هو دفعوا وهبط لل troisième، بقى تيعيطوا الخدامه، شي وحدين خدامين في ال troisième شافوا شنو هبط، تا قاد في شي حاجة صوبها ونزل. الخدامة تيقولوا ايه راه كان خدام في ال troisième الحاج، ياك ما شدو القلب، ياك ما شدو ال tension، لان الراجل طيح الوراق بعدا premièrement، عاد طيح هو، صافي ديال شداتو شي crise مع الوراق عاد طاح. المعاينة مشات في هذا الاتجاه هذا، بان الحاج طاح من الفوق، عنده شي crise ولا شي حاجه. داو السيد l'autopsie، السيد ما مضارب مع حد، ما مقطع ليه حوايج، ما حتى شي حاجه، طايح فليساتو بسوار الطوموبيل كلشي ليه، طاح من ال cinquième، طاح في الضوايه لتحت. اش تيدير؟ شدوا الحاج، لبسات مرتو البيض، هذيك لبسات البيض وهذه لبسات البيض، بجوج محازنين العيالات بجوج. ال chef chantier هو اللي مكلف بان ولاد الحاج الصغار، هو اللي مكلف بالجنازه، هو اللي دار الكيطون بالنايا، جيبوا الدجاج، راه هو الماس لها الطابله، راه كذا راه كذا. على هاد اللبسه ديال الابيض ديال العيالات تلبسوا الابيض، واحد خيت نعرفها كانت في حومه عندنا، طارت مع واحد السيد مجوج، طارت معاه مجوج ولات خليله ديالو. وداك السيد من سبن تفضحات معاه، وديك الروينه تفضحات معاه، بان مع الكاغيط. كانت ولد معاه ولد بحال هادي، ولات معاه ولد، هو يدير معاه الكاغيط، دار معاه توبة الزوجيه، ومسكين توبة الزوجية بلا خبر الدار، بلا خبر والو. هو تا هو كان راجل عنده واحد la ferme فيرما، قال له شوفي حنا بلا ما تفضحوا هنايا، غادي نمشي لفرنسا، تعيشي في فرنسا، انا غنديك معايا لفرنسا وغتمشي تما وغتبقاي تما فرنسا، راه عندنا شي عائلة تما غادي يشدوك ويخدموك حتى من بعد، وخلي ولد في داركم ودير الولد حتى هو تما. قالت لي صافي هادشي حسن وتخدمي في فرنسا، انا غنخرجك. هو يخرجها لفرنسا، عندها ثبوت الزوجيه، خدات الدري لامها، مشات لفرنسا، مشات لفرنسا. هذاك السيد دار accident ومات. هي يلا مشات فرنسا والاخر دار الثبوت الزوجيه، مات، وهي تسوق الخبر مات، وهي تجي، جات تجري من فرنسا. الناس اللي تما عندهم قالوا ودي جلسي، راه غتصاوبك وريقات وغندير لك هذا وندبروك شي واحد تزوجي به هنا ولا ما تزوجيش، غاديروا وريقاتك بعدا. قالت لهم لا، خصني نمشي، مات، خصني نحضر تما حتى انا مراتو. مشات جات لحومتهم، دارت واحد الكيطون كبير ولبست البيض. دابا مرتو الاولى لابسه البيض، ديك لابسه البيض. هادوك الناس اللي خلصوا الاخبار مشاو عند المراة القديمه، قال لها في اخبارك فلانه مالها؟ ولي راه ولد معها ولد، اويلي راه والله العظيم راه مات، راه جات من فرنسا دارت الكيطون. مشات هي مرت الاخر، جات عندها، قالت: السلام عليكم، شكون اللي مات لك؟ قالت لي: ما كاين ما نخبي عليكم، راجلك راه راجلي، انا عندي معاه وليد. انا جيت. تشادوا تما جنا البويض تيدابزو في طرا في طرا. ال tenue ديال، عمرك ما شتي الجعير تيدابزو ال tenue ديال داك ال tenue البيض ديال الكنازه، تيدابزو جلابه بيضاء وجلابه بيضاء، وتشادوا من الشهر، فرقوهم الناس كذا طا طا. عباد الله، قالت: سير غير بعدي من، سيري كنتي دابا ما ديك الراجل، سيري ديال كنازك تما وتدازك هذا ولا فضيحه. دارت الكنازه وجاو الناس يعزيو الحومه ديالهم وهذا تاكمل داكشي. ويمكن داكشي بغات ترجع فرنسا ولا فيها ترجع، يعني عندك la visa لا مولاي بوي، عندك الاوراق لا مولاي بوي. تتقول دوك الناس: صيفطوا لي بعدا، غا صيفطوا لي غا invitation باش نجي عندكم. قال لا، خلاص صيفطوا، صيفطناك. مشاكل كثيره. هاد السيدة هادي لما مات، هادي دارت جنازه وهادي دارت جنازه، وهادي تبكي وهادي تبكي وهذا. مات با الحاج، تهنت الوقت، كملت العدة ديك السيده، دوزت العدة واحد 4 شهور 5 شهور، مشات دارت كاغيطها مع السي رئيس الورش، مشات دار الكواغيط ديالها، تزوجوا قانونيا وجلسوا ديك l'appartement اللي عطاها الحاج. تيشدوا الكرا l'appartement الاول. شكون اللي مكلف بالعمارات داك الشيء؟ chef chantier هو الحاج، هو اللي مكلف. مرته مسكينه ما تفهم حتى شي حاجه. الاخرى خرجت عند المراة، قالت لها: شوفي، حنا بلا ما نتحاكوا ولا بلا ما ندابزو، نديروا الموتى والورثه، ونديروا عدد الموتى والورثه، ونديروا كذا ونديروا كذا ونديروا كذا، ونتفاهموا بعضياتنا. كاين الفيلا الفلانية وكاين العمارة كذا، كل شيء عارفوا. ال chef chantier، ال chef chantier عطيها ورقة ديال الاملاك، ورقة ديال الاملاك ديال باك الحاج. جاو عند المراة مسكينه، قال لها: ديري معنا شي حد، بلا المخزن، بلا ما ندعوا ولا كذا، حنا عندنا وليد مع الحاج الله يرحمه، عندنا وليد، هذيك l'appartement اللي فيها ديالي، هذه ما نهضرش عليها هي و l'appartement الاخرى، ربما يوصلك شي واحد اللي في البحر ديالي. ولكن شوف الحاجة اش عندهم، انت عندك ثلاثة البنيات وعندك وليد وانا عندي وليد، وحنا بجوج نتفاهموا. داك ال chef chantier جالس معاهم، تيقول تماما تماما، قالت الصراحة ومعقول، انا ما خصنيش مرت الحاج تضيع، الله يرضي عليك، ما تضيعش مرت الحاج. واخا انا تزوجت بك، ديك كتب الله كتاب، انا ما بغيتكش ولد الحاج يتكرفص ويخرج يتكرفص. هذاك راه ولدي، كبرت انا مع الحاج، والحاج هو اللي عيشني، والحاج هو اللي عطاني، الحاج هو شرى لي الطوموبيل، والله يهديك، انا الدري ما خصوش. انا علاش تزوجت بك؟ على وجه هذاك الوليد، ولد الحاج، ولد الحاج، على وجه هذاك الوليد نكبروا ان شاء الله ونديروا. ولكن تفاهمي مع المرأة بلاتي احسن، الاملاك اللي عنده راه باينه، راه كاين العدول، كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا. شافوا شي فلوس عند الحاج في la banque، خرجوها، خدات حقها هذيك في الدري. باعوا شي حاجة ديال الحاج، شي الات وشي تخربيق، هي اللي تتصوب ديك البلانات، شي تيبيعوا، شي تدوزوا لل tâcheron باش غيبقى يخدم. ال tâcheron بقى خدام، ال tâcheron دخلوا الفلوس، دخلوا الفلوس، هو يبدا يحنقز، ما بقاش تيكمي كازا، لا، ولا تيكمي مالبورو ولا تيكمي وينستون، ما بقاش تيلبس القميجه الصفراء، ديك القميجه الصفراء وديك ال couperet مخطط، لا لا لا، لبس حويجات، بدل الطوموبيل، ولا تيقصر. تعرف مع شي وحده ولا تمشي عندها، كرا ليها حتى هي. بدا الخصام مع ديك خايتي: فين كنتي؟ فين بتي؟ تقول: لا، مشيت ليه. وهي الدرس مدوز، هاد الدرس دوزاتو مع الحاج فاش كان تكتب على مرته، تيقول راه مشيت هنا، راه قلت هنا، راه عندي اجتماع هنا، عندي هنا. داكشي تا هو تيقول لها شنو تقول؟ الشيء اللي حافظها هنايا، شتي هاد اللعيبة ديال مشيت هنا، عندي هنا، غنمشي نشوف واحد العماره، غنطلع الخدامه، هاد اللعيبة راني عارفها انا كاع، ما تلعب معايا انا، جيني good. الاخر هو يبدا يعنفها ولا تيضربها ولا تيقول لها: شوفي، ما تخلعيني انا بديك الحاج ولا الحاج، انا وياك الله يعطيني معاك الغرق، انا وياك في دقه واحده، صافي، اللي ليها ليها. بعتي كذا، بعتي كذا، بعتها، خديتي الفلوس، زدتي من la banque، هزيتها. هي الغلطة اللي دارت ديك خيتي، داروا حساب واحد في la banque، كلف به ال chef chantier زعما باش تخبي على العائلة ديك اللعب اللي تتلعب، باش نمشي نقلبوها ما لقاوش. دات فلوس، دوزاتهم ليه، دوزاتهم ليه، هو بدا يطحن. تشوف السيد الاخر بدا يطحن الطحين صحيح. جاتها واحد التبرقيقه من واحد الخدام كلفاتو هي، هي كلفت الخدام. شكون هو هذا الخدام؟ هذا هو داك ال chauffeur، ال chauffeur مشى عند المراة وقال لها: راجلك اش فيه؟ عيطات عليه، قالت لي: شوف، راه ما يثيق حتى شي واحد ولا ثقة فيك انت، ما نثيق حتى في شي واحد. خدمتي معنا الخدمة الاولى وتهليت فيك ومازال نتهلا فيك، على هذا ولد الحرام جيب لي فين تيمشي. انا غنعطيك الطوموبيل، هي كاينه ديال الخدمه، وغنبقى ندير راسي انا تنسخرك، وانت حيت انا غنديرك انت خدام معايا، انا مابقاش تسخر لي وتسخر شي واحد، ولكن انت راه بغيت نوج فيك. تبعو، بقى تابعو داك خينا، تيتبعو من هنا لهنا حتى جا عندها واحد الدار. قال لي راه عنده واحد السيدة كاري ليها. اش كان لها؟ appartement. فين؟ ها فين؟ ياك كذا كذا. قال لها فين؟ ها فين، ها فين. قلت لي صافي، ودابا لبس خنشه ولا لبس جلابه ولا لبس هذا، وغتعيط عليا واحد النهار غتقول لي راه داخل عندها، راه في الدار. قال لي واخا. اليوم غدا، اليوم غدا، طالقه ليه، طالقه ليه ديك انا جاي، انا غادي غنتعطل مع صحابي. خلاتو باش يحصل. واحد النهار بغى يعيط لها خينا، قال لي راه معاها. وهي تمشي وهي تدق. شكون؟ قالت لي حل انا. شكون انت؟ يا حل، راني عارفك راك انت، راه كذا كذا. هو يحل الباب ويدخل عليه، تنوض لهم حيدا على ديك العمارة وتشد بعد خيتي فيها، وهذا سيده مستقبلي كذا كذا. هو يشدها ويسلخها ديك خيتي، اسلخها وهبطها. زيدي قدامي. شدها في الطوموبيل، طلعها وبدا يضرب فيها ودار الدار ودخلها. يا بوك تنغرقك ونخرج عليك انا وياك كذا كذا كذا. سكتات وسقرات وتبتات واحد السيمانة ديال ما وقع والو. هو تيجي تيتبحث عليها، تيقول شنو فيها، راه قصرت واحد النهار وانا والله ما كان ليها. الهضرة اللي كان تيقول الحاج لمراتو ولا هو تيقولها ليها، هي ما متيقاش، عارفه كلشي كذوب. هزت الضربة وهي تمشي عند وكيل الملك. دخلت عند السيد وكيل الملك، قالت لها سيدي انا واحد القصة نعاودها لك. قال لها قولها. قالت لها اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين. وهذاك السيد هو اللي دبر لي عندك الحاج، وجينا عند الحاج وانا كنت مصاحبه معاه قبل مده، هو اللي جابني عند الحاج، قال لي سيري راه خصو كتيبه. ودخلت عند الحاج وعاوني باش تريك ال poste، وبقيت معاه وبقيت خليله ديالو، وبقات واحد ال garçonnière عنده تمشي انا وياه ليها داك الشيء وهذا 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 حتى حملت. وانا سيدي راه حملت مع ماشي مع الحاج، مع حامله مع هذا، وراه هو يقولها لكم، وهو اللي دفع الحاج من الفوق. ونهار دفعو ما قالهاش ليا، حتى جا عندي قال لي هنيتك من الحاج. كيفاش درتي؟ دفعتو من الفوق. انا ما عرفتو فين دفعوا، العمارات بزاف، عندنا شي بعض العمارات، حتى قال لي العمارة فلان فلانيه، وهاش كاين، هاش كاين، هاش كاين. سيدي وكيل الملك سمعها، قادوا ليها الشكاية ديالها، عيطوا للشريف، مشاو جابوه، كلف البوليس، مشاو جابوه، جابوه تصنتوا ليه وجابوه عند وكيل الملك. قال لي وكيل الملك، حنا نقول وكيل الملك هو النواب، هو المسؤولين. قال لي وكيل الملك شوف اسيدي، دوخو، جبد لي واحد الورقه، قال لي عندنا واحد الرسالة جاتنا مجهوله. هاد الرسالة هاش تتقول، هاش تتقول، هاش تتقول، هاش تتقول، هاش تتقول، هاش تتقول، هاش تتقول؟ انت في هاد الشيء هذا جاوبني. قال لي سيدي هاد الرسالة تكتبوا فيها، هاد السيدة تكتبوا فيها، هاد السيدة كانت مجوجه مع الحاج، ومن مات الحاج تزوجت بها انا سيدي، تزوجت بها. عندي المراة الاولى، والمراة الاولى عطاتني تعدد وتزوجت بها، حيت انا قلت للمراة الاولى ديالي، صرحت لها، السيدة راه حامله معايا انا. جينا لعبه دار هو لما الحاج طلب لمرتو، خبر مرتو باش تعطيه التعدد، باش دار التعدد، وقال لها خصني نتزوج بها باش تحل مشكلتي ديال الدري. تا هو قالها لمرتو، مرتو قال لها اش كاين، اش كاين، اش كاين. قالوا جيبوا المراة، بداو من الاول، جابوا مرتو. قالت لي مرتو ايه سيدي، انا قال لي راه تزوجت بالكتيبه، الكتيبة راني محملها، وهي مع كانت مرت الحاج، ولكن انا اللي محملها، ودابا نسكن راسي وكذا كذا، عطيتو التعدد نتزوج بها، ما تسكنها معايا، ما تقرب علي، ما تجيب لي ولدها، عاطيني اللي بغيت ومخليني على خاطري، وراه تيجي عندي وتمشي عندها. قالوا لا، بقاو تيهضروا، بقاو تيهضروا خلال البحث، عمقوا مع البحث. تيقول هو هاد السيدة هادي بعدا انا من كنت معاها، راه هي عيطت على الشيفور ديالها وقالت ليه سير عند ديك الحاجة خبرها بانني انا حامله. الحاجة ما كانت ثقة اخبار مرت الحاج. قال لي كيفاش؟ قال لي واحد الشيفور كلفته هي باش نتصدع باش دارت الكاغيط ديال الجواز، ما بغى يغرق غير في هذه الطريقة هذه. جابوا الشيفور، قالوا الشيفور قول لنا سي انت شنو دخلك مع هاد الناس؟ قول لنا نهار صيفطتك هادي. صيفطاتك عند الحاجه، قال لك قول لها بان هذيك راه حامله، كاتبه حامله معاه. قال لي يا سيدي هادشي اللي كاين، صيفطني الكاتبة وصيفطني حتى ال chef chantier، تا هو قالها لي، راه بجوج قالوها لي. قال لي ما تقول والو، سير عند الحاجة وقول لها راه الحاج راه حامل مع الكاتبه حامله مع الحاج. وعاوتاني سيدي قالوا لي واحد القضية اخرى، هاد المراة هادي راه كلفتني عاوتاني بواحد المهمة بحال المهمة الاولى، راه هي اللي قالت لي بقات تتبع الراجل هذا ديالي الجديد هذا تبعو، وانا بقيت تابعو باش ما تخرجيش من الخدمة وتتخلصني هي وهي مكلفة بيا، بقيت تابعو حتى الدار فين تيدخل. قال لي انت خدمت جوج خدمات، خدمتي هذه وخدمتي هذه. قال لي سيدي انا خدام معاهم، وانا لا قلت لا غيخرجوني ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا. السيد الوكيل قال داك خينا، قال لي نقول لك انت جريجك مليح، عرفتي شكون اللي قال بانك رميتي الحاج من ال cinquième étage وقتلتيه؟ هي هادي، وتتقول بان ما كانش في خبارها هذا الشيء هذا، وتتقول عمرها ما اتفقت معك على هذا الشيء هذا، حتى جيتي عندها قلت لها فضيت الحاج. قال لي لا سيدي ما عندها ما تقول، بغات تفلت، حنا متفقين، انا وياها متفقين بجوج. اعتقلوها واعتقلوا هو واعتقلوا داك اللي يدير البراوات هنا ويدير البراوات هنا، خبر مرت حاج خبر انه تو داخل في l'affaire، وقدموا قضية التحقيق. هي بغات تشد في الانكار ديالها، تقول لا انا عمرو ما قال لي والو، هو تيقول لا انا وياها اتفقنا على هادشي. تتاكد هي بانه فعلا كانت مع ديك خينا قبل الحاج، والحاج هو اللي جاب قبل، كان مع ال tâcheron قبل ما تزوج بالحاج، وال tâcheron هو اللي جابها عند الحاج وجابها وقال لها الفلوس وكذا وكذا. اذا ما اتفقتي على الضربة الاولى، اتفقتي مع ديك خينا جاب قال لك تخدمي مع الحاج وديري وتفعلي وطيحي عليه وكذا، واتفقتي، راك متفقه انت باش تصاحبي مع الحاج، واتفقتي باش يكون لك الحاج خليل، تدوزي النهار مع الحاج وتتباتي عند ال chef chantier وتتصاوبوا الخطط ديالكم. شد فيها داك ال chef chantier، شد فيها مزيان. هذاك الرسول داك اللي كان بيناتهم تيصيفطوه هذا قال كل الهضرة كاملة، كلفوني بهذه وكلفتني بهذه. ال chef chantier تيقول اسيدي هاد السيدة هادي انا متفق انا وياها من النهار الاول، اتفقنا هي من كانت صاحبه ديالي وخليله ديالي وتعيش معايا، اتفقنا باش غتجي عند الحاج وتسكني مع الحاج ديال كتيبة الحاج وحاولي تطيحي الحاج، ولما طيحت الحاج اتفقنا بقينا غاديين في داك ال système، تنلعبوا ليه بالفلوس، تنلعبوا المشاريع وتنديروا في السيما، انا معاون انا وياها، شحال دينا وشحال دينا، وعندنا حساب في la banque فيه حنا بجوج، ها هو الحساب جيبوه اللي كنا تندخلوا المداخل كنا ندخلوها، هذه بغات تغرقني وجات عندكم قالت لكم انا هاني راها معايا داخله معايا في l'affaire، وها فوقاش اتفقنا، ها فوقاش اتفقنا، فوقاش اتفقنا. قالوا الاخرى انت من جاي عندك وقال لك الحاج قتلو، خبرتي شي حد؟ قلت لهم لا سيدي. جيتي عند شي بوليس؟ قالت لي لا سيدي. اش درتي؟ ايوا سكت سيدي وتزوجت به. سكتي وتزوجتي به، انت متفقه معاه، مالك ما تقولي انا قتلتي الحاج وانا خرجتي عليا وانا حامله معاه وانا كذا معاه وانا كذا معاه وانا كذا معاه. تيقول الاخر هذاك الدري ولدي، تتقول لهم لا سيدي ماشي ولدو، انا المرة اللي عارف هذا ولد الحاج. قالوا نديروا l'ADN، طالبوا باش يكون l'ADN، داروا l'ADN، داروا التحليلات، خرج الدري ولد tâcheron ماشي ولد الحاج. اذا لما خرج الدري ولد tâcheron ما بقى عنده ما يورث، ما بقى ورث، لانه ماشي ولد الحاج، ولد باك ال tâcheron، وال tâcheron تيقول هذاك ولدي ماشي ولد انا، حيت في النهار الاول تيقول لها انا عارف، هو تيقول هذاك راه ولدي وانا خصني نربي ولدي على يدي وخا هو الحاج متهم به وكذا وكذا، ويقول لي ولدك، ولكن هي بوصلت الورث ولا تدوز ولد الحاج، ولد الحاج غير باش ياخذوا الورث، ولد الحاج غير باش ياخذوا الورث، عارفه هي ولدها، وبقات تقول لي لا راه ولد الحاج، بس زعما واخا يوقع اللي وقع تمشي للحبس باقي عندها حق في الورث، هي وقع عندها حق في الورث. مشات الحبس، هي مشات الحبس ال tâcheron بجوجهم مؤبد مؤبد. الشريف اللي دخلوا في ديك التخربيقه حنت عليه المحكمة، عطاوه عامين باش يسد فمو، بقى يلعب هنا وهنا، بقى يدخل التحرميه، تعطي مثال دوك اللي تيستغلهم الرؤساء ديالهم تيديرهم بركاكه، كيما نقول بركاك، ماشي غنقول انا مثلا مواطن بركاك اللي تيقلب على الشبوق، عطاو عامين. مرت tâcheron مسكينه ديك الاولى بقات هي وليداتها بقات في الخلا، مرت الحاج ما بقى ما يورث معاها شي حد، صافي. رجعت داك الحقوق ديالها ورجعت فلوسها بامر من المحكمه، من la banque اللي كانت تيسقوا الرجاء، والحساب اللي مدخلين هما بجوج، اللي اتفقوا عليه بجوج. دارت ناس محاماة، جاو حماو عليها ناس مضلعين في القانون، تيقولوا بان هاد الفلوس كل هاد السرقات راه سرقوها الحاج. هاد السرقات لانه تيعترف، تيقول انا درنا حساب انا وياها، بدينا تنخدموا في الحاج، نحيدوا لك ال mandat ديالك وديالها، وانتم هاد الفلوس منين دخلينها؟ قال ما تندبروا، تتفق انا وياها، نحيدوا هادي، نديروا هادي، نديروا، درنا حساب واحد. الاخر صافي مشى في راسو، مشى بوحدو، جبد كل شيء حطوا لهم، جبد كل شيء، ما سرقوا ما داروا ما فعلوا ما اتفقوا، صيفطوا الحاج من الفوق ورماو. وداك الشيء اللي قلت لكم، مشاو للحبس. نطلبوا من الله هادشي تكون افاده، افاده. باش غنقول لكم، ردوا بالكم الكاتبات. دابا بعد رجال الاعمال داك الشيء والمسؤولين اللي عندهم كاتبه، يقول لك تيخرج، سير خرج، شفنا المشاكل الخاوات، سير خرج. لا لا، انا ما تنتم حد، واللي بعقلو بعقلو، اللي مدوخ مدوخ. ولكن بحال هذا الشيء هذه ماشي كاين قصة وحده، كاين بزاف القصص اللي شي واحد كاتبه عامله خدامه عنده تحت التصرف ديالو كذا، دخل معاه في شي موقف، في الاخر خرجت عليه وخربقاتو. هذا الحاج مات، المراة مسكينة بقات هي وليداتها، واخا عندها ديك التركة يعلم الله واش تعرف تمشيها وتصرفها ولا غيديوها ليها وحدين من هنا وحدين من هنا. واحد المراة راه بقات 13 بقات في الخلا وهما مشاو للحبس. نتمنى من هذه الرسالة توصل، يكون من الاستفادة لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.